السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. أمريكية تغادر البيت الأبيض في وقت تتحدث عن التسليمات البريطانية هي تفضل تفضل تفضل، ادخلوا ادخلوا قدام البيت بيتكم، ادخلوا ادخلوا. السلام عليكم، ادخلوا ادخلوا. السلام عليكم يا مرة، قولي بسم الله. تفضل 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 يا بعدي. ده شنو ده؟ يا مرة، شنو تقولي السلام عليكم؟ أول سلام عليكم، السلام خليني يا من مرة. السلام. تفضل تفضل يا اختنا، تفضل اقعد. تقعد وين؟ تقعد وين؟ كيف تقعد وين؟ ما تقعد في البيت، تقعد وين؟ اقعد في السرير. تفضل تفضل يا اختنا، تفضل. انت اول ردي السلام، ردي السلام يا مرة، ردي السلام. ايوه، قلنا السلام عليكم. ده الناس منو؟ يا اختي، شغلتك ناس شنو؟ منو كيف يعني؟ ما ناس انت شايفاهم، ناس دي بنت ودي بنت ودي بنت ودي امهم. انت تقولي وعليكم. اصلا لما يجي زول في البيت يقول له السلام عليكم، يقول له وعليكم السلام، برد له بطريقه سمحه، بيجيب له مويه بيشرب، تفضل بدون. لكن ده شنو وده منو؟ ده كلام شنو؟ نعم يا ما شاء مرة؟ الله عندك عيال. شنو؟ يا مرة، يا ده شنو؟ كيف يعني بألس بفوق ليك ونجيب اولاد يا مرة؟ استهزي بالله يا مرة. الناس دي انا اللي جيت من وين عارفة؟ الناس دي جايين من انا ما خرطوم. عندي شغله، ما جيت من لي خرطوم. تجيبها من لهنا. يا الهي، اخليهم في الشارع يعني؟ خليه. شفت اخليهم في الشارع زي ده؟ شوفي بنات، شوفي ده. خليه. اخليهم في الشارع؟ كيف انا ما اخليهم؟ لقيت مكان كيف اخليهم؟ تودي مية كيف مكان. اخليهم يا مرة؟ تودي مية مكان. يا الهي، انت دي امك كيف؟ ما يا درى مرة، ما في كيف؟ ما درى ارحم هنا ده ما يقعد. كيف يقعدوا؟ ما يقعد. يمشون يعني، يرجعوا يعني؟ أيوة. يقعدوا في الشارع ولا كيف يعني؟ انا الناس دي قاعدين في الشارع. المهم هنا ما يقعد. ها، وحنتقلل ظروفهم. شايف الزمن، البرد ده شايفه؟ ما عندهم مكان بيقعدوا فيه. ما عندهم قاعدين في الشوارع ساي، قاعدين في ما المدارس. عندهم. المدارس اصلا شوف الشارع ده، قلبك ده ما عند الشارع ده. ما عنده شغله، تودي مية مكان، قال لك تجيبهم هنا. يا مرة، لا اله الا الله، يا مرة، لا اله الا الله. شفت الناس دي يقعدوا اهلا وسهلا، ما يقعدوا. شفتي ده بيتي، اطلع كويس، تطلعي من البيت ده. عشرة سنة. ان شاء الله 100 سنه، 100 سنه، لكن انا لازم ما يطلع من البيت ده، بس موضوع منتهي. لازم ما يطلع من البيت ده. اديني قلت اللي معانا بس. احكم يعني. دقيقه دقيقه، تمشون، اقعد. راجلك ده لقاني حيرانة مع عيالي، قال لي أقعد، تعالي يا أقعد. أخت، أنا أقعد. بلمك في بيتي، يعني حابة اقعد. أعمل معايا عمل اقعد. خير. اقعد اقعد يا بنتي، اقعد يا بنتي. لكن مدام أنا بقى لكم سبب، أنا شايلة عيالي وماشية. لا لا لا. خلاص خلاص خلاص، يعني لأنه برضه. الشكل اللي تبدي كده يا زلمه، معقول كده؟ من زمان، من زمان ما عليك. آه يا أختي. من كده. كويس والله. لا لا خلاص من ما عليك. زمان يا زلمه. هاي كده يا زلمه، كده يا زلمه، خلاص ليه؟ هات، انا خلاص، انا ما طلقتك رجعتك من الليله، خلاص.